فيك عديت شبابي الولاد يعمل لكم غطسه، كنت كيفكم في نفس الحجرة وانا صغير نعوم. اتفادوا شموا النسيم العليل. ايه مرتي. oui oui انا توا في المرسى، في المرسى. هي انا جاي، انا جاي نعيط كان بحذاك. احلى عيد، احلى خوالي في بسكرة، طفولتي شبابي. يا حسرة كنت نوم انا وسالم هنا، وبالمناسبة نكلموا سالم صاحبي. ايه الو الو، شكون معايا؟ ايه ما عرفتيش؟ استنى استنى استنى، ما تقطعش، استنى استنى برك. الو شكون اللي تقول له صوتك صوت الشكمان؟ معاذ معاك سالم، معاذ. درك خلاص. خلاص الصورة نتاعك راهي واضحة عندي خلاص. نعم. واش راك؟ وين راك؟ ايه انا في بسكرة تو. ايه ما تقول لحد، جاي نعمل في مفاجأة. انا في البلاد. يا سيدي انا في حلم ولا حلم ولا فيلم. ايه كرهت نورنا يا سيدي. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. وينك انت تو وين؟ انا وراني. ايه وراني، يعني وين خليتني؟ هادو سنين خليتني مع النخلة، هاني مع النخلة اخويا. سويعه نكون بحذاك يا سالم، سويعه. الو الو، الحاج هاشمي امن ولا قعد؟ اسمعني مليح، اسمعني مليح، يا معاذ هنا. معاذ راه هنا. ياك تقول مكذبني يا الحاج؟ هو اللي هدر معايا، يعني نقول لك يا هدر معايا، هدر معايا قال لي اني جاي. هذا يوم سعيد مبارك يا سيدي. يا رحمة ربي كبيرة يا سيدي. لو تفكر اهله واماليه في هذا العيد والعواشير يا سيدي. سبحان الله، راه العيد عيدين. ايه اسمع، المهم انا ما نقول لك والو، انت روح خبر جماعة، انت من جهتك وانا من جهتي. هيا قص قص، خليني نخبر الحاجة. قص. انا خلاص، صح صح صح، في الامان في الامان، هاي في الامان. ايه الو يا بنيتي الارجون، رد عليا خويا. العزيزات العزيزات. وينطلق. ازرب خويا شوية، ازرب. Bonjour, vous allez en direction de la ville? Peu, merci. Bonjour monsieur. Bonne fête. Bon, non, on dit Aïd Mabrouk. Aïd Mabrouk. Mabrouk. قول صحة عيدكم. صحة عيدكم. Ah, bien dit. C'est pas mal. T'as aimé la ville? Je viens à chaque fois que je peux. Et toutes les fois, ben, j'en profite pleinement. C'est la paradis. Amène la famille, amène les voisins pour voir ce soir. À l'avenir, j'y compte bien. Excusez-moi. Je vous en prie, faites. C'est un ami d'enfance, Salem. Salem, oui. Un ami d'enfance. Oui, je suis né ici, moi. Ah ben c'est royal. C'est bien de revenir voir la famille et les amis. Oui. الو، oui، انا في الكاليش يا سالم. اسمع، معايا واحد touriste معايا في الكاليش. اتكلم اتكلم، تعال. Bonne fête، صح عيدكم. ايه، bonne fête العيد خليك. J'aime beaucoup. Oui. Police, c'est la police, police. هبط هبط هبط، جاي معاك، هبط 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 هبط. استنى، ما خصونيش ما خصونيش. انا شكيت فيك، ما طلعت شكيت فيك. يا عيال. انا واحد. والله يا حضرات، عندك واحد العون هبطت عليه بكري نتاع كاميون. مش نهضر لك يا حضرات، كيما قلت لك انا جاي نطلع على العائلة في العيد. هذا مش سبب، اعطينا سبب يقنعنا، تكلم. ما كانش خير من السبب العيد، هذه مناسبة نزور العائلة. كثرت لي من صح يا سيدي. وهذا التمثال هذا جبته هديه للعائلة ولا؟ هذاك والله ما نعرف كيفاش هبط في الكابة نتاعي، جيت كان مقروض بقروان، جيت نطل على خالتي في بسكرة. يا سيدي، وانت بسكري؟ لا لا، انا امي برك بسكريه من عائلة سليماني. لا يا حضرات، نمشي. يا وليدي، ما خليت حتى بلاصة ما شفتش فيها. شفت في السبيطار، قالوا لي ما كانش هذا الاسم، والوصاف هذه اللي قلتوا لي عليها ما كانش. الحل نزيدوا نصبروا شوية وربي يجيب الخير. هيا بقى على خير. الو، ها مازال ما جاش؟ استيزونا من الفزاع تاعكم هذا. يا جماعة يا جماعه، قراو الخير تلقاو الخير. الراجل راه ماهوش جاي في طيارة يا وجاي في caniche. اي caniche يا نعمي، معناها مش يتعبوا في كرون. شفت كيفاه؟ هايوه مالا خويا، نصبروا شوية ومن بعد نشوفوا. هيا صح صح. راك متاكد باللي ما تعرفوش؟ Non, je le connaissais pas, ce bonhomme. Je l'ai rencontré dans la calèche quand je suis monté dedans. كيما راك تقول راني تعرفت به في ال caniche. Exact. والتمثال تاعك؟ Oui, c'est bien le mien. جاب التمثال تاعك في الكابا تاعو؟ Dans le moment où on était dans la calèche, il y a eu des secousses. J'avais la statuette à la main, je voulais la mettre dans mon sac, et comme les sacs ils se ressemblaient, je l'ai mise dans la sienne sans faire attention. بلا ما تطلب من عنده الاذن؟ Bah, j'ai pas lui demandé, parce que c'était dans mon sac que je voulais la mettre. واش عاد نقول لك، اكتشفنا باللي راه مش تمثال حقيقي، راهو سلعه تقليديه، وسامحونا نطلبوا منكم السماح. اسمع. ضبط، ماذا بيك تطلع بهم وتوصلوهم تقوموا بهم. وانت راك invité معايا ضمير. Merci, très très bien, merci. سامحونا، بارك الله فيكم، يعطيكم الصحة، سامحونا على الإزعاج. تفضل. وصل ولا مازال؟ عليا خاطيك من الدشرة كاملة نسمعها.